وجمعة مباركة للشعب الجزائري، والحمد لله. حنا مجموعة تاعنا اليوم شفتونا في حاجة واحدة أخرى، parce que مداري تشوفونا في الملاعب وهذيك l'ambiance وكاع، بصح كاين حاجة، حنا الدين تاعنا والإسلام تاعنا الصلاة تاعنا نيسيو باش نكونوا toujours في الوقت و toujours ندعو ربي وربي يحفظ لنا بلادنا والاطفال الجوارين اللي مداري في المحمديه، مداري كل جمعه جمعه نعطيكم شكاره حلوة، نصدق عليكم. راني بعيد هذه الجمعه، الله يحفظكم، شكرا.